السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده ان شاء الله هنعمل مع بعض سولتيتا او بندانه بحسب ما انتوا عارفينها بطريقه سهله وبسيطه. تعالوا نشوف هنعملها ازاي مع بعض. بصوا انا عامله القطعه، بصوا شكل الغرزه. هنقفلها مع بعض. بناخد المقاس على حسب دوران الراس. اول حاجه بنعمل عقده البدايه. انا هرتفع معاكم 20 سلسله، 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. بصوا هي بتبقى كده. هرتفع سلسلة، هاخد لفة على الإبرة، هاجي عند الغرزة، أسحب الخيط بالطريقة دي. معايا 3 حلقات، هطلع من الاتنين، هاخد لفة على الإبرة وهاجي اللي بعديها أسحب الخيط. معايا 3 حلقات، بطلع من الاتنين. نفضل شغالين بنفس الطريقة لغاية آخر السطر. اهي شكلها. برتفع سلسلة وبلف الشغل. شايفين اول حرف في؟ باخد لفة على الإبرة وباجي هنا الناحية التانية واسحب الخيط واطلع منه حلقتين. باخد لفة على الإبرة وباجي الطرف التاني الحرف الفي واسحب الخيط واطلع منه. باخد لفة على الإبرة، اجي عند حرف الفي من الناحية التانية، هنفضل شغالين كده لغاية السطر. بس هنيجي في الآخر هنلاقي آخر في. هنرتفع سلسلة ونلف الشغل، ناخد لفة على الإبرة، هنيجي عند حرف الفي. بصوا هنلاقي في حرف في هنا وحرف في هنا. انا باجي في الطرف ده واسحب الخيط واطلع من الحلقتين. شكلها هي الغرزة عاملة زي غرز التريكو.
هنفضل شغالين رايح جاي بنفس الطريقة لغاية ما نوصل للعرض اللي احنا محتاجينه، ونلاقي في الاخر حرف في، ارتفاع سلسلة ونلف الشغل بنفس الطريقة. طبعا العرض كده، طبعا العرض اللي انتوا محتاجينه. انا العرض بتاعي هنا 9 سنتي، طول القطعة 45.5. تعالوا نشوف هنقفلها ازاي مع بعض. بصوا احنا شغالين كده، هيجي عند اخر واحدة واطلع من الحلقتين وهنقص الخيط ونسحب الخيط بالطريقة دي. بس بتبقى مديانة زي حرف في. اخر حاجة هنيجي على ظهر الشغل بالطريقة دي، فين انا عملت ايه. طبعا هنجيب ابرة تنظيف طبعا نحاول ان احنا نسويهم مع بعض. هنيجي هنا بالطريقة دي، هناخد الطرف ده ومع الطرف من الاول ونسحب الخيط. هنفضل شغالين بنفس الطريقة. ونرجع تاني نعيد عليها واحنا راجعين. طبعا دي الفتلة التانية انا قصيتها. انا بحب اعيد على الشغل كذا مرة، انتوا لو عايزين تعملوها مرتين عادي. انا قصيت الخيط، هبدأ بقى مع شكلها.
يا رب الفيديو يكون عجبكم، ما تنسوش الاشتراك في القناه وتفعيل زر الجرس ليصلكوا كل جديد. السلام عليكم.